لا أزمة مش باهية، ما تخدمش البلاد وكا، خاصة أنك المناطق اللي يصعب تزويدها بمادة الخبز. السميد والماشي، السميد ياخذوه كأصحاب الباتيندات يدرقوه يبيعوه بالأسواق اللي يحبوا هما، ربما هذيك شكارة لولد خويا، هذيك شكارة اليوم، هذيك شكارة الجداية، هذيك شكارة الأخت، هذيك مسكين وكل المنتفع، الإنسان العادي ماشي باش يقضي بقضيته. انذار مضمون الوصول، اللي يمص العباد بال 25,000 يمصوا ربي إن شاء الله بعظامه. شرب المرار فيها الفرينة عليه، هذا عدل. وزارة التجارة تعمل آلية تراقب به الشيء هذا، تراقب به. ثم ناس عندها 5 رخص تعمل خبز، تخليه ياكل ماكل خبز عليه، ياكل راسك ان شاء الله. بالنسبه لي أنا يا سياده الرئيس، مزيد من الرقابه، مزيد حط ناس اصحاب ثقه، ناس يخافوا ربي. تاليه يا ودي كلمتي نقولها انا راني كلمتي نقولها، ما نخليهاش في قلبي خلاص. واللي يصير خلي يصير. هاي شنو السؤال الاخر؟ تفضلي السؤال الاخر، واصلي السؤال الاخر. عسلامة. مرحبا بك عايشة. شنو رايك في أزمة الخبز والفرينة المتواصلة إلى يومنا هذا؟ والله أزمة مش باهية، أزمة مش باهية وما تخدمش تخدمش البلاد وكا، وخاصة أنك المناطق اللي يصعب تزويدها بمادة الخبز، وخاصة المناطق اللي يصعب تزويدها ما يخدمش المصلحة، لأن ثم عصابات تحتكر فيها السميد والفرينة والواحد، فهمتي؟ عصابات. الدولة يلزمها تعمل مخطط شفاف، مخطط الرحمة لا، باش تشد المزاودية. خطر عليه تو، سامحني تقول لي الفرينة ما فهمش تو. وزارة التجارة قاعدة تمد في السوق التونسية بالسميد، السميد والماشي. السميد ياخذوه كأصحاب الباتيندات يدرقوه يبيعوه بالأسواق اللي يحبوا هما، ربما هذيك شكارة لولد خويا، هذيك شكارة اليوم، هذيك شكارة الجداية، هذيك شكارة الأخت، هذيك مسكين وكل المنتفع، الإنسان العادي ماشي باش يقضي بقضيته، يقولوا ما ثماش ولا يكلفها له شحال يهود. قداش الشكارة؟ ما ب 12,000 واش الشكارة يكلفوا فيها في 25,000. عليه كي تمص في العباد، وعباد طايبة مساكين، عباد ما عنديش، عليه يمصك ربي إن شاء الله. اللي يمص العباد يمصوا ربي. انذار مضمون الوصول، اللي يمص العباد بال 25,000 يمصوا ربي إن شاء الله بعظامه. إني عباد طايبة، عباد من أزمة كورونا وكريز مونديال وحرب وأكلة نتاع أوكرانيا وروسيا يمولوا فينا بالقمح والشعير نوعا ما تقلصت، وأنت العباد تمص فيها عليه يا رسول الله. تربح 3,000 4,000 شكار يزي، تربح في 15,000 باش تاخذ كرهبة إن شاء الله تعفس عليك. بالنسبة لي أنا واصلي سؤالي الأخر. السؤال الاخر، الكواش اليوم ولاو يخدموا ساعتين في النهار، تخلط على كاساتين تاخذ خبز، ما تخلطش عليه تقعد نهار كامل من غير خبز. ايه حسب رايك انت شنو الحل؟ شنو هي الحل؟ اعطيني رايك. انت الاندرا تراه الكوشه كي تخدم لك ساعتين في النهار وبعد تسكر لك شنو علاش يسكر؟ هو ما عندوش، فهمتي؟ ثم شنو فهمك حاجه اختي بالله راني نتكلم مرات لاني ثم ناس عندها 5 رخص تعمل خبز، يا وزارة التجارة يا وزير التجارة يرحم والديك، ثم ناس عندها 5 رخص تعمل خبز، رخصة باسمه هو، ورخصة باسم مرته، ورخصة باسم ولده، ورخصة باسم نسيبه، ورخصة باسم نسيبه. تصدوا ولا الشيء هذايا؟ عندك باز ضد النت تدرسوا، اللي عنده أكثر من رخصة تسحب ليه آليا، واللي يخدم في الوظيفة العمومية وعنده رخصة تسحب ليه. شنو كذا تخلي العباد تاكل ربع خبز مع بعضها يا رسول الله، خلي الناس تاكل ربع خبز مع بعضها. خسين عنده 5 رخص وتزود بالفرينة، واحد آخر عنده مخبزة شرب المرار فيها الفرينة عليه، هذا عدل. يعملوا آلية، وزارة التجارة تعمل آلية تراقب به الشيء هذا، تراقب به. ثم ناس عندها 5 رخص تعمل خبز، ثم واحد في بوشانة عنده 5 رخص تعمل خبز، 5 رخص. وين الدولة من الرقابة من هذه؟ خاطر يعرف ولين تتقل ليه عليه يا رسول الله. كذاك زوالي خليه ياكل ماكل ربع خبز مسكين بيت بليش، ولده بطال وبنته بطالة وكذا، تخليه ياكل ماكل ربع خبز عليه، ياكل راسك ان شاء الله. بالنسبة لي انا تليه كي عليه، تي وين وزارة التجارة؟ تعملوا آلية، اعمل آلية. تي ثم انسان عنده 3 و4 رخص والاخر ما عندوش، خلاص هذا عدل. تليه يا ودي كلمتي نقولها انا راني كلمتي نقولها، ما نخليهاش في قلبي خلاص، واللي يصير خلي يصير. هاي شنو السؤال الاخر؟ بلا تكلمي. انت قلت لي انت صاحب مخبزه. صاحب مخبزه مولتني الدوله وصاحب الشهاده عليا، يعني تو نجري قول الحمد لله سلكت اليوم، برسك سلكت اليوم باش يعطوني الفرينه. عصابات نمشي ليه، عندي كود خرج، مشيت باش باش ناخذ الفرينه من المعمل ديما نتاع قفصه،
يا خويا والله ما عندناش وكذا خويا وكذا وكذا. قلت له معلم تتحمل مسؤوليتك في حديثك. انا مشيت به وزاره التجاره انا تو شكيت به، وربما مشيش كبير رئيس جمهوريه يزيد اللي ضاي يمول في ناس ترفك. يسمعي ناس ترفك وناس تدبر في روسها. وين اليات الدوله يا رسول الله؟ وين اليات الدوله عليه؟ يا سياده الرئيس مزيد من الرقابه، مزيد حط ناس اصحاب ثقه، ناس يخافوا ربي، حط ناس تخاف ربي تخدم معاك. تجي لي كم نتاع السريق يضربوا فلوس تحت الطاوله في الليل وكذا. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. نورمالمون نتحدثوا على لا نتحدثوا على افاق الدوله، نتحدثوا على التنميه، نتحدثوا على التشغيل، راجعين بين تالي الفرينه والسميد والحليب والزيت. لا حول ولا قوه الا بالله. دول العالم الثالث هكا مصنفين الغرب. العالم الثالث تونس نستاهلوها الكلمه ذي، دول العالم الثالث. ويسك مازلنا عباد تسرق وعباد تدرق. عليه يا رسول الله؟ عليه فسري لي. خاطر ما ثماش قناعه، خاطر ما ثماش قناعه. اللي ياكل في خبزه زيد يحب ياكل خبزتك انت وخبزه سيد هذاك، وانت باتي بلاش، وهذاك خلي باتي بلاش. يحب يشوفك اساسي، هو يحب يشوفك انت اساسي، وهذاك يحب يشوف اساسي. انت كيفاش ولا